في البحر العميق. آية قرآنية كشفت أسراراً لم يعرفها العلم إلا حديثاً. في الأعماق السفلى من المحيط، حيث لا تصل أشعة الشمس ولا يسمع الإنسان شيئاً سوى نبض السكون، في مكان لم يره بشر بعينه حتى القرن 20، يتلاطم الموج، فوقه موج آخر، وفوقهما سحاب كثيف. وصف القرآن الكريم هذا المشهد الغامض بدقة مذهلة قبل أكثر من 1400 عام. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب، ظلمات بعضها فوق بعض، إذا أخرج يده لم يكد يراها، ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. فكيف علم نبي أمي بوصف بهذه الدقة؟ وماذا يقول العلم الحديث عن أعماق البحر اللجي؟ تصف هذه الآية الكريمة مشهدا دقيقا وعلميا لم يكن لأحد من البشر أن يدركه زمن نزول القرآن. قال تعالى: في بحر لجي، أي بحر عميق متلاطم تتجاوز أعماقه مئات الأمتار، يغشاه موج من فوقه موج. العلم الحديث أثبت وجود نوعين من الموج: موج داخلي في أعماق البحر ينتج عن اختلاف الكثافة والحرارة بين طبقات الماء، وموج سطحي نراه يتحرك على وجه البحر. وقد أكد العلماء أن الموج الداخلي يمتد لعمق يتراوح بين 200 إلى 1000 متر، وهو أقوى من الموج السطحي بعشرات المرات، ويؤثر على حركة التيارات البحرية والحياة في الأعماق. أثبتت وكالة المحيطات والغلاف الجوي الأمريكية أن البحر العميق يحتوي على تيارات ضخمة تتحرك في الظلام التام، ويصعب كشفها إلا بأجهزة السونار الدقيقة. ويقول الباحثون في جامعة كاليفورنيا سان دييغو: التيارات الداخلية في المحيطات أشبه بأمواج ضخمة تتحرك داخل الماء، تتشكل بسبب فروق الكثافة الناتجة عن الحرارة والملوحة. ثم قال تعالى: من فوقه سحاب. السحاب يغطي أجزاء واسعة من المحيطات ويمنع أشعة الشمس من الوصول، بل إن أشعة الضوء تبدأ بالتلاشي تدريجيا داخل الماء، فالأحمر يختفي بعد 20 مترا، الأصفر بعد 50، الأزرق بعد 200 متر، وبعد 1000 متر يسود الظلام التام، ويصبح الإنسان في عتمة لا يرى فيها حتى كفه. وهنا تأتي روعة التعبير القرآني: ظلمات بعضها فوق بعض، إذا أخرج يده لم يكد يراها. وهو ما أثبتته صور الغواصات التي نزلت إلى عمق 1000 متر. اليد لا ترى، الظلام دامس، الحياة معدومة، والضوء مفقود. هذه ليست مجرد معلومات علمية، بل تشبيه بلاغي دقيق يصور حال الإنسان الغارق في الجهل والضلال، كما يغرق الجسد في أعماق البحر في ظلمات متراكبة. فمن لا نور له من الله فهو كمن يعيش في البحر اللجي، يتخبط في الظلمة، لا يرى سبيلا ولا يملك بصيرة. قال تعالى: ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. نور العقل ونور الإيمان ونور الهداية لا يكون إلا من عند الله. قبل أكثر من 14 قرنا لم يكن أحد يعلم بوجود أمواج داخلية ولا بتلاشي الضوء في الأعماق، لكن القرآن قالها بوضوح ودقة وعظمة: ظلمات بعضها فوق بعض. هذا ليس كلاما بشريا، إنه العلم الإلهي الذي يسبق عقول البشر وأبحاثهم بقرون. فمن شاء أن يتفكر
فليغص في آيات الله كما غصنا اليوم في أعماق بحاره. أعزائنا المتابعين، لا تنسوا الاشتراك في الصوت الفريد الوثائقية وتفعيل زر الجرس وترك تعليق أو إعجاب. دمتم في أمان الله. الصوت الفريد، عندما ينسج الصوت معنى الحرف.